احنا اول ماي احتفلنا به بمسيره في بجاية، احتفلنا به في مسيره في تيزي وزو، والان جاء وقت نحتفلوا به في تجمع في وهران. ولكن هذا الوقت جاء في وقت صعيب، في وقت الازمة، في وقت الازمة اللي لازم العمال هما اللي يخلصوا الازمة ماشي الحكومة. هذا التجمع اللي غادي نديروه باش نبينوا بلي العمال مازال موحدين ومازال قويين باش يدافعوا على حقهم ولا حق ولادهم ولا حق العمال ككل. نطلب منكم باش تحضروا لهذا التجمع للدفاع عن القدرة الشرائية. انتم راكم عارفين القدرة تاعكم ضعفت، كلش غلا وال salaire ما غاديش يزيد. على بالكم باللي راكم النقابيين اللي يتكلموا عليكم راهم ينحروا، راهم يطردوا. بصح كي نكونوا جماعيا، كي نكونوا قوة، الحكومة تتراجع وتراجع على كل شيء. ولازمنا نكونوا الان قوة كبيرة باش ان قوانين كبيرة راهي جاية باش تحطمنا وتحطم حق العمل. على هذه لازم نبينوا للحكومة الان باللي مازال واقفين، ولازم نوقفوا ولازم نقولوا حتى للخدمة لاولادنا واخواتنا لازم ندافعوا عليه. وشكرا.